Good evening, everyone. Today we will solve this part of the unit. This is the last part about the review of unit, maybe unit 7, right? Yes, unit 7. The first exercise about matching the beginning from these from 1 to 6 to the this letter from A to F. Now we will read and match. Do you eat a lot of, a lot of? And here we have to continue this phrase or this sentence with the second part of it. Do you have, or sorry, do you eat a lot of? Do you eat a lot of? Who can choose one of these? D, fruit and vegetables. D, fruit. Yes. We'll write here the letter E. Yes. No, in English, E. Number 2. Someone to read? D أستاذ، مو E. لازم D مو E. Sorry, D, yes. Okay, thank you. Number 2. Yes, number 2. Who wants to solve it? Do you do? هل تفعل أي؟ Yes, do you do any exercise? هل C أستاذ. نعم، C. Any exercise. Any exercise، أي تمارين. Yeah, number 3. Do you override? لعند ال E أستاذ. Yes. A letter. Do you often ride any bicycle? A. Yes. Number 4. لعند ال F. To local shops. Number 4. Can you walk to local shops from your house or do you drive? Okay, number 4 to F. Yes, is right. Yes, number 5. How many hours? Yes, Ibrahim. حرف ال B أستاذ. How many hours do you sleep every night? Yeah, all right. كم ساعة E. تنام كل ليلة؟ Yes. Number 6. Do you? حرف ال A، ما أقدر غيره. Do you do a lot of physical? Physical jobs around the house. Physical Yes. jobs. A. أعمال Yes. فيزيائية. Okay, physical jobs around the house، يعني قصدهم مو فيزيائية فيزيائية، قصدهم يعني عمل جسمي، يعني تفعل عمل بجسمك يعني. بدني. تمام، نعم، أعمال بدنية، نعم. Okay. Go to number 2, 2A. We have 2A and 2B, 2A. هون في عنا put the verbs in brackets in the past simple, positive or negative. يعني هذا الفعل بنحطه in the past, okay, and in negative or positive according to the symbols that we have here, plus or minus. to help you to help you. Okay, just here. The beginning of the sentence begin with yesterday. Yesterday I, yesterday I. Okay, yesterday I drive. Yesterday I drive. بدنا نحط ال drive بالماضي، فإذا عندنا ال minus، إذا عندنا الناقص بنحطها بال negative، بنحطها بالنفي. ف yesterday بدنا نقول أنا لم أقود. تمام؟ ليش؟ لأنه بنحطها بالنفي، لأنه في عندنا إشارة الناقص. بقول yesterday I يعني وقت didn't. النفي ما بنحط ما بنحطه بالفعل الماضي. إذا في نفي ما بنحطه بالماضي، بتضل بنفس المصدر. تمام. هلا الجملة بدي أحطها بالماضي أنا. تمام، بدك ترجع خطوة لورا، إنه نحن كيف بدنا نحول الجملة في الزمن الماضي إلى النفي. فالجملة في simple نعم. past في الزمن الماضي البسيط ما عندنا فعل مساعد، وأنا إذا بدي أضيف الفعل المساعد لازم أضيفه وراء، لازم يكون مع هذا الفعل المساعد لازم يكون في عندي فعل، عفوا لا، إذا بدي أضيف ال not بده يكون في عندي فعل مساعد. فأنا شو الفعل المساعد بدي أحطه للجملة؟ بدي أنزل did، فال did بدي did. أوضع وراها not، فيصير عندي did not. وأنا بعد ال did، بعد ال did بشكل عام، بعد ال did أو بعد ال did not، سواء كان did أو did not، وراها ما بيجي الفعل في صيغة الماضي. يعني ما فيني نقول drove بالماضي بعد did. تمام. فأنا لازم أرجع أو أبقي كلمة drive، هذا الفعل drive أبقيه بال infinitive في المصدر، فبعد did ما بحط ماضي. هاي هون القاعدة. فأنا بدي أحول هاي الكلمة إلى نفي، فبقول did not drive. تمام. ف yesterday I didn't drive، هكذا تصبح الجملة. طيب نأتي إلى الجملة اللي بعدها. في عندنا هون positive يعني إيجاب، يعني أنا الفعل بدي أحوله إلى ماضي أو الجملة بدي أساويها ماضي. Yesterday came, came is the past from come, came to work on feet, to work on feet. Okay, yesterday I came to work on feet. Yes، يعني أتيت إلى to work العمل on feet، مشيا على الأقدام. الآن number 2، هون في عنا minus، يعني بدك تحط لي إياها بالنفي، فبدنا ننفي الجملة. I cook، ولكن cook هي الماضي من cook، cooked. تمام. فبصير I cooked chips or fried food، أنا أكلت الشيبس or fried food. بدي أحول هاي الجملة إلى past، شو بتصير؟ I didn't cook. I didn't cook. Yes، هون number 2 بتصير I didn't cook. أيوة لك عم شارك ما بقدر. Close the mic. I didn't cook. I didn't cook. Yes. اللوحة الضيعة فاتت. Okay. الجملة الثانية in the into the second part into. Yes. إيمان أحمد. Okay, you open the mic. الجملة الثانية أستاذ بتصير ال make بتصير made. بدي أحول بنحول الجملة الماضية، شو بتصير الكلمة معي؟ I made. Made. Made، ممتاز. I made نعم. what? A healthy A healthy salad salad for lunch. Of lunch, for lunch. Yes, very good. Number 3. I went, went. I went. I went to the gym. نعم. أيضا number 3 بعدها. بتصير هي أستاذ I didn't watch it. I فعل نظامي نحط له did ed. not. خطأ. لا I didn't ليش؟ شو؟ I I didn't didn't إيش؟ watch. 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 Watch، قلت watched بالأول. Watch. في داعي أحط ال ed هون أنا؟ لا لا، ما في داعي، ما في داعي. ما في داعي. احنا عم نحط لماذا؟ بالماضي يعني. نعم نحذفه لأنه في عندنا did. نحط بالزمن الماضي. نعم. Yes. Number 4. Yes. الطلاب اللي ما شارك. I went. نعم ملك. I Went. I went. I went to bed. I went to bed early. ممتاز. بعدها I had. I had 8 hours sleep last night. I had. ممتاز. هاي 4 نحط had. يلا 5 راح اختار أنا. ها مين بدي طالب ما شارك معنا خاص بالتمرين هاد. معاوية يلا. I had كمان. I had I an had. apple for dessert. Dessert. نعم، I had an apple for dessert، يعني لدي تفاحة لي. طيب eat شو بتصير معنا؟ بتصير هي I أستاذ didn't eat. أحمد إيش بتصير؟ Did not. طيب خلاص. Eat. Eat eat بنغير فيها شيء؟ لا لا. من تركها. ليش؟ لأنه بعد ديت. يلا number 6. عندنا I talk. ملك. I talk. Talk, yes, took the past from take. Last one. يلا آخر وحدة. Didn't use. Did not use. ممتاز. طيب الآن يعني وضحت لدينا الأمور كيف نحول إلى الفعل إلى ماضي وكيف نضعه في ال negative ننفيه. الأمور سهلة لحد الآن. في عنا 3-1 أو 3A. Circle the correct verb to complete the question. بدنا نضع ال circle for the correct verb، يعني two verb هون. بدنا نحط الدائرة على الفعل الصحيح. نبدأ برقم 1، نختار شكل ال circle here. This. Do you go or do you come? Okay, بدنا نختار نضع دائرة على go or come to sporting events. Which sport؟ يعني بدنا نقول do you come, do you sorry, do you go to sporting events, which sports, or do you come to sporting events, which sport؟ فشو بنحكي؟ Come. هل ستأتي؟ هلا هل ستأتي إلى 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 sporting حدث events؟ الرياضة. هو شو يعمل؟ هل ستأتي أي شو اسمه which sport، أي رياضة. تمام. فهو شو لازم يكون؟ بالعكس. Do you go، هل ستذهب؟ يعني أنا عم أسألك هل ستذهب، أنت هون بتقول which sport. لازم يعني الكلمتين يعني لازم يكونوا صحيحات، يعني معنى بالمعنى إنه الكلمتين يمكن. هلا الأفضل أن تكون هون do you go. أيوة. Do you go to sporting events؟ ف قال له which sport. Go يعني بدك تروح، تمام، على the sporting event. Okay. Yes. Number 2. تمام. رقم 2 مين يقرأ لي؟ أقرأها. Which of these things Do you borrow or do you lend to your friends books, clothes, money؟ تمام، شو الخيار، borrow ولا lend؟ أعطيكم مجال تقرأوها كأنه ما طلعت معكم. هلا ال borrow lend هدول أفعال تكلمنا عنهم في المحاضرة الماضية. What the meaning of borrow and lend؟ يعني borrow إذا بدك تاخذ شغلة أنت من شخص آخر ف borrow أنت عم تستعير، أما ال lend عم تقرض شيء، إذا بدك تدين واحد شغلة بدك تعطيه أمر معين ف lend، تستخدم lend. Which of these things do you borrow or do you lend to your friends؟ ما طلع معكم جواب؟ Lend. Which of these things do you lend to your friends? Books, clothes, money. يعني أنت إيش الشغلات اللي بدك تعطيها لأصدقائك؟ أي وحدة من هدول، الكتب ولا clothes ملابس ولا money المصاري. طيب number 3. Do you say or do you tell your family or best friend everything? Say or tell. خيار هون بين say or tell. Number 3. لازم نختار نختار tell. شو بصير الجملة إذا اخترنا tell؟ هل تريد، بتصير هل تخبر صديق، هل تخبر عائلتك عن صديقك المفضل بكل شيء؟ Do you tell your family، هل أخبرت عائلتك أو best friend everything أو نعم. أصدقاء المقربون كل شيء؟ نعم tell. Tell. Number 4. خيار بين look at watch. ترجمة الجملة، ما هي الأشياء الثلاثة التي، لا عفوا يخرب الرابعة، هل تعتقد أنه من المقبول النظر أو مشاهدة هاتفك أثناء الفصل؟ لازم أستاذ النظر look نختار. ثواني، عيد والله بعد إذنك. Do you هل تعتقد أعيد الترجمة ولا أعيد القراءة؟ لا، اقرأ جملة وترجمتها. تمام. Do you think it's okay to look at watch your phone during class؟ هل تعتقد أنه من المقبول النظر أو مشاهدة الهاتف أثناء الفصل؟ تمام، شو بنختار؟ Look at مشاهد، ولا نختار watch؟ Watch. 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 نعم. ليش مو look at؟ Look. لأنه هو عم بيسألون على المشاهدة، يعني أي المشاهدة هذيك watch a film، شاهد فيلم، watch a movie مثلا. بس هون look at your phone during class، تنظر إلى جوالك، تمام، أثناء الدرس. يعني ربما أنت عم تنظر على جوالك بس أنت ما أنك عم تتفرج على مسلسل بقلبه ولا حتى تقول watch، صح؟ فالأفضل هنا look at، ينظر إلى. Yeah, number 5. Which three things do you always bring take to class؟ ما هي الأشياء الثلاثة التي تحضرها أو تأخذها معك إلى الفصل؟ Bring or take. Take تأخذها. Take تأخذها. مين عنده رأي آخر؟ طلاب ما حددوا رأي. أعطونا آرائكم. شكرا. محمد، معاوية، ملك، إيمان، ما بدي أعيد كل الأسماء. ما رأيكم بهذه الجملة؟ نقرأ لكم إياها خلص مرة أستاذ، ثانية. الرأي رأيك. Which، لا بدي آرائكم. Which three things، ما هي الأشياء الثلاثة؟ نعم. Do you always، أنت دائما، bring to class or take to class. و bring و take معناتها bring يجلب، و take تحتوها، يحضر، take يأخذ. يأخذ. إبراهيم وين رحت؟ تو كنت. أستاذ، شو اسمه، يحضر، bring. Bring يحضر معه شيء معين. Bring to class. نعم. ليش مو take to class؟ الأخذ من مكان، يعني وقت عم بيروح على الصف عم يحضر أشياء للصف، أما لو مثلا عم بيرجع على البيت يأخذ، يعني بتصير بالعكس. نعم، هلا هيك الأفضل أنا هون، فهمتها. الأفضل bring. هو عم يقول لك شو الشغلات اللي أنت عم تجيبها معك على الصف. نعم، bring. على الصف. تمام. اسمها إحضار، أو لو أنه عم ياخذ من الصف على البيت كان اسمها أخذ، يعني take. Which three things do you always bring to class؟ يعني أنت عم يسألك شغلة أنت عم تجيبها معك على الصف. نعم، bring. نعم. نعم، هلا هي bring ولا take ولا أي كلمة من هدول الكلمات، go، come، tell، say، or look، watch، إلى آخره، دول يعتمدوا حسب سياق الجملة أو حسب معنى الجملة. الطلاب عم تكتب على الشات، ما تكتب كثير على الشات. تمام. Number 4 صار عندي طيب الآن بدي طالب يقرأ لي هذا النص، وبعدها بنحل التمرين. في عندنا 6 كلمات، أو نعم 6 كلمات بدنا نحطهم، اللي هي هدول الكلمات: jog، ski، basketball، go to the gym، football، tennis. هدول الكلمات بدنا نحطهم بهذا الفراغات. مين بده يقرأ لي النص على مهله؟ إذا بيحاول يترجم بعض الجمل بيكون تمام. بقرأ أنا المقطع الأول أستاذ. طيب راح نقسمه 3 مقاطع مشان أكبر عدد من الطلاب تقرأ. Okay، يعني مقاطع أحسن. يعني هذا مقطع الأول، وهون مقطع ثاني، مقطع ثالث، مقطع رابع. تمام. أحمد ابدأ بالمقطع الأول، ومين بده يقرأ نعم. الثاني؟ مين؟ خلينا نحدد الثاني مباشر. ملك المقطع الثاني. يلا هون أحمد، وهون ملك، والثالث مين عنا؟ يلا منوزع الثالث والرابع، بكون الطلاب ثالث. أنا إذا ما كان عندي الضجة بقرأ، والله عندي ضجة كثير للأسف. إبراهيم يلا زبط حالك. راح إبراهيم أحاول. صرت عند 3، ضبط أمورك. عندنا سطرين. يلا الرابع، واحد يظبط حاله على الرابع. يلا ابدأ يا أحمد، تفضل. يا رب. The most popular sport in Argentine is فراغ. People like playing. It's going to games and watch it on TV. The Argentine team won the World Cup in. أستاذ التواريخ يعني أنا شوي ما في مشكلة، اقرأ شو ما بدي صعوبة بقراءتها. 1986 هون. 1986 7 and 19 ايه عفوا، هون أنت تقرأ الفوقاني. 1978 and 1986. And come second of 2014. Yes، هون بنقرأ يعني 2014، بنقول 2014 or بنقرأ 2014 يعني 2014. تمام. أترجم النص. إذا قادر على ترجمته أترجم تفضل. النص. تفضل. ترجمته هون عم بيحكي إنه الرياضة الأكثر شعبية في الأرجنتين هي، وحاطط فراغ. وبعدين عم بيحكي إنه شو اسمه الأشخاص والناس يحبون لعبها والذهاب إلى المباريات ومشاهدتها على شاشة التي في. وبعدين وفاز المنتخب الأرجنتيني بكأس العالم عام 1978 و 1986، وحصل على المركز الثاني عام 2014. لا، and come second in 2014. على المركز الثاني هون. يعني ربما قصدي إنه حاز على على المركز الثاني عام 2014. نعم. طيب رقم 2 مالك، تفضل. إيه لك يا أستاذ، 2014 أخذوا الثاني، الأول أخذوا ألمانيا. متابعين ما شاء الله. يلا Is رقم also 2. نعم. very is also very popular, especially after Argentina won the same finals against the. هلا الكلمة هاي اختصار ولا بقرأها أحرف؟ NBA. NBA player in 2004 and the took the M Olympic gold home. ممتاز. إبراهيم جاهز؟ نعم جاهز. تفضل. Was a sport for rich people in the past. By now, lots of people played. The best Argentinian player, Juan Martin de Porto, is world number 8. عم يقول كانت الرياضة للأغنياء في الماضي، لكن الآن lots of people يعني إنه ما بقي يلعبوها كتير. الكثير من الناس تلعب هذه الرياضة. نعم. The best Argentinian player، أفضل لاعب أرجنتيني هو جوان مارتن دي بورتو. نعم. الرقم 8 على العالم. Very good. آخر مقطع. مين اشتغل آخر مقطع؟ طيب إذا ما حد راح يقرأه الآن. Year 7.13. راح نبدأ بحل التمرين مباشرة. The most popular sport in Argentina is football. Is شو أخذ خيار؟ Football. Football. Football، كرة القدم. ممتاز. راح نحط الرقم فوق مباشرة بدون ما نختار كتاب. يلا. People like playing it, going to games, and watching it on TV. The Argentinian team won the World Cup in 1978 and 1986 and came second in 2014. Basketball is also Yes. Basketball. استاذ بس انت حطيت واحد على ال basketball، لازم واحد على ال football واثنين على ال basket. صح كلامك، هي عدلنا. Number 1 هو صح؟ يلا تابع. Very popular, especially after Argentina won the semifinals against the NBA players in 2004 and then took the Olympic gold home. Tennis was a sport. والخيار 3. تنس، كرة المضرب. Tennis. For rich people in the past, but now lots of people play it. The best Argentinian player, Juan Martín del Potro, is world number 8. Winter sports are also very popular in Argentina. People often ski in. Okay, people often ski. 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 هاي اسمها ال winter sports، يعني ألعاب الرياضية. تزلج. نعم، في الشتاء التزلج. هون واصفينها بال winter sports، يعني الرياضات اللي في الشتاء أو في فصل الشتاء. نعم. يشتغل طلعنا الوقت. In the Andes Mountains. And of course, lots of people jog in local parks or go. Yes. Often ski in the Andes Mountain, and of course, lots of people what? Jog. الأربعة jog. نعم، jog هي الركض. 4، لا عفوا، 5، 5 أستاذ، 5. إبراهيم صح صح. 5. هو خربطني. 5، أنا أخذت على كلام. And people jog in local park of what? ما قسموه. Go to the gym to keep fit. Go to the gym. Local parks or go to the gym. Or go to the gym. Yes. Number 6 one. نعم، انتهينا من النادي الرياضي، نادي الأثقال. النص. To keep fit. الجيم يعني ربما مو شرط يكون ال body lifting اللي هو كمال أجسام، ربما أي جيم يعني يقولوا له جيم. تمام. طيب، الآن ننتقل إلى number 5. هون في عندنا تمرين. Read the conversation. نقرأ هذه conversation. Are the people agreeing? هل الناس agreeing from agree وافق، or disagreeing لا توافق، asking for تسأل لي لأجل، or giving an opinion أو تعطي an opinion اللي هي رأي. تعطي ولا تسأل أو تطلب يعني رأي ولا تعطي رأي، تختلف يعني asking for or giving an opinion. بدنا نحط هدول الأربع عبارات ضمن كل جملة. نقرأ الجملة بنشوف هي فعلا على شو عم تتكلم. What is your opinion of people، شو رأيك بالناس taking their children اللي بياخذوا أطفالهم out، تمام، يعني للخارج، in the evening في المساء. هاي شو هاي الجملة؟ هاي عم يطلب رأيك، تمام، asking for an opinion. هو بنحط ثواني نكتب، نحط أستاذ disagree. لا بنحط هون asking for an opinion بس asking. هلا لك شلون، وين هلا هون غير موافق. Asking for opinion. طيب، قرأنا ال B مثلا. مين قرأنا ال B؟ أنا بقرأ أستاذ. تفضل إبراهيم. Well, I think it's fine. I don't have a problem with it. تمام. هون شو هي الجملة عبرت أعتقد عن إيش؟ الرضا يعني قبول. لا، مو رضا، مو رضا وقبول هون أقصد. يعني هلا السؤال الأول طلب رأي، سأل عن رأي. فالسؤال الثاني شو؟ أيوة يعني أستاذ أنت بدك صيغة السؤال أشو معناها، مو نحن أشو بدنا يعني. إيه لا تمام، لا أنا السؤال الأول عم يحكي هلا what's your قلبي. opinion، ما رأيك عن بي of people بالناس اللي تأخذ الأطفال. فهون هو عمليا هذا السؤال بيحكي عن طلب الرأي، طلب رأي. تمام، طلبت رأي لشخص وقلت له ما رأيك بكذا، فأنت عم تسأل عن رأيه. أما هون هو جاوب قال لك well I عم think it's يعطي fine. الرأي. تمام، هو هون عم يعطي الرأي، giving an opinion، صح؟ هون إعطاء نعم رأي. نعم. تمام. هاي giving. طيب number أو C، شو عندنا C؟ مين يحاول يشتغلنا فيه؟ أنا أستاذ. رقم 3 يعني، تفضل. I don't know about that. For me, it's not okay when the children have school the next day. ترجمي يعني لا أعرف عن ذلك. بالنسبة إلي ليس من المقبول أن يذهب الأطفال إلى المدرسة في اليوم التالي. طيب هون شو الفكرة حول هاي الجملة؟ يعني الأخوان عم يعطي رأيه. واحد عطى رأي، واحد سأل عن رأي، الثاني تمام. عطى رأي، الثالث شو سوى؟ الثالث إنه رفض. إيه رفض، شو معناتها؟ Disagree. يعني disagreeing. هون ما وافق، يعني عدم رضا. تمام نعم. أو عدم موافقة تمام. برأي الطرف الأول. تمام، واحد عطى رأيه فأنت عارضته، قلت له لا أنا برأيي ما لازم ياخذ مثلا الأولاد أو كذا، ف disagree يعني، صح؟ تمام. Disagreeing. طيب number 4، مين يقرأ كمان؟ أنا بقرأ أستاذ. أعطينا مجال لغيرك أحمد، إذا ما حدا قرأ اقرأ لنا إياه. يلا يلا ما في أنا مشكلة. بقرأ. ها شفت في حدا غيرك، يلا. And what do you think of thinking children to Of taking, restaurant? of taking. What do you think of Taking. taking? نعم. Children. مختار asking for. نعم، هون في عنا asking for opinion، سأل عن رأي، قال له شو رأيك بكذا كذا، صح؟ نعم. طيب، في عنا asking for opinion. ممتاز. طيب number 5 اللي هي B. إذا لا أحد، أحمد. يلا تمام. B, I think it's okay if they are not too noisy. إنه أعتقد إنه لا بأس إذا لم تكن الأطفال يعني صاخبين جدا. هون عم يعطي إنه رأي. نعم، giving. موافقة موافقة. كمان أستاذ هلا أخوي لا بأس يعني كمان فيها موافقة. هلا قبل الموافقة هذاك سأله أنت، هذا جواب مو موافقة يعني، تمام؟ يعني صحيح هي نعم. ضمن الموافقة، ولكن عمليا هو جواب قبل الموافقة، يعني أنت جاوبته على سؤاله، على طلبه، فأنت جاوبته ولكن جوابك كان موافق لرأيه، صح؟ نعم، بنحط agreeing. نعم، giving an opinion. طيب C أخيرا، مين يشتغل C؟ أقرأها أستاذ؟ تفضل إبراهيم. Yes, I agree with that, but Agree. Children can be agree. Yes, I agree with that, but children can be very noisy. نعم، أنا موافق على هذا، لكن الأطفال يمكن أن يكونوا مزعجين. تمام، إذا شو بنعطيه نحن هون؟ Agreeing. Agreeing، موافقة. نعم، هو أعطى، هو بدأ بيقول له نعم أنا موافق، تمام، فهنا agree. تمام، الآن يعني وصلنا إلى the end of the unit، نهاية الوحدة، unit 7، الوحدة السابعة. And we have in number 8 the unit number 8, travel and transport. Travel and transport. Here in this unit talk about holiday or asking question with the past simple. Also they use past simple here in this unit. Okay, now we have to stop now. Maybe the time is less than 1 hour.